غنبداو بالتذكير. الدالة LN اللي كتمشي لصفر زائد ما لا نهاية نحو R. دالة اللوغاريتم النيبيري هي قابلة اشتقاق، طبعا إذا متصلة، هي قابلة اشتقاق وتزايدية قطعا على صفر زائد ما لا نهاية. إذا طبعا هي تزايدية قطعا صفر زائد نحو R، نهاية في صفر هي ناقص ما لا نهاية، والنهاية في زائد ما لا نهاية زائد ما لا نهاية. إذا هي تقابل من صفر زائد ما لا نهاية نحو R، تقابل. الآن غادي نديرو تعريف. شنو هو التقابل العكسي ديال هاد الدالة هادي؟ التقابل العكسي للدالة Ln تسمى الدالة الأسية، تسمى الدالة الأسية النيبيرية. ونرمز لها بالرمز EXP اكسبونونسيال. إذا شنو يمكن نقولوا؟ إذا لكل إكس من R، لكل Y من صفر زائد ما لا نهاية، EXP de X يساوي Y يكافئ. إذا هاد EXP هنايا طبعا هي دالة كتمشي من R نحو زائد ما لا نهاية. إذا EXP Y اكسبونسيال X يساوي Y يكافئ أن X يساوي ln ديال Y. ولدينا كذلك، إذا هذه الدالة العكسية، ولدينا كذلك لكل X من R ln اكسبونسيال X. شنو غيساوي هذا؟ هذه هي F وهذه هي F موان 1. X تساوي X، لأن F غون F موان 1 هي تطبيق المطابق. لكل X موجب قطعا اكسبونسيال ديال ln دي X هي X. يمكننا مثلا إلا بغينا نمثلو مبيانيا هذه الدالة الأسية باعتبار أن هنا واحد غناخدو هنا أو، كذلك هنا غادي ناخد واحد وهنا أو. أنا كنعرف بأن دالة اللوغاريتم نيبيري الآن تمثيل البيان ديالها هو هذا. هنا عندنا فرع شرجمي تجاهه محور الأفاصيل. باعتبار أن الدالة الأسية هي الدالة العكسية وتمثيلها المبياني هو مماثل التمثيل المبياني ديال الدالة اللوغاريتمية. إذا هنا غادي صورة ديال واحد هنا ln هي صفر. دابا صورة ديال صفر هي واحد هنا. كذلك هنا صورة أو هي واحد، نركز على هذه النقطة هذه. صورة أو هي واحد. دابا صورة واحد هي أو. كنذكر بأن قيمة مقربة ديال أو هي 2.718 إلى آخره. إذا في الأخير غيكون عندنا هنا
نهاية في زائد ما لا نهاية ديال الان هي زائد ما لا نهاية، إذا النهاية ديال الاكسبونسيال حتى هي زائد ما لا نهاية. هذا الفرع الشرجمي المماثل ديالو غادي يولي فرع شرجمي تجاه محور الأراتيب. هنايا النهاية في ناقص ما لا نهاية هي صفر. إذا هنا بعض النهايات اللي يمكننا نستنتجوها، مثلا نهاية اكسبونسيال اكس زائد ما لا نهاية هي زائد ما لا نهاية. نهاية ناقص ما لا نهاية اكسبونسيال اكس هي صفر. كذلك بما أن مماثل ديال هذا الفرع الشرجمي كاين هنا فرع شرجمي تجاه محور الأراتيب، بما عندنا اكسبونسيال اكس على اكس كتؤول إلى زائد ما لا نهاية صفر. إذا التمثيل المبياني غادي يكون عندنا هكذا على هذا الشكل. طيب الآن بعض الخصائص اللي يمكننا نستنتجوها من كون أن الدالة اكسبونسيال هي تزايدية قطعا. إذا دائما مع هذاك الخصائص الأولية عندنا لكل إكس إيكغيك ينتمي إلى R اكسبونسيال إكس أصغر من أو يساوي اكسبونسيال إيكغيك يكافئ إكس أصغر من أو يساوي إيكغيك. كذلك يمكننا نقولوا إذا كان عندنا هنا أصغر قطعا أو هنا أصغر قطعا، هذا علاش؟ لأن الدالة تزايدية قطعا. كذلك تساوي هنايا يكافئ يساوي. كأمثلة مثلا هنا غنقولوا مثلا حل في المعادلة مثلا نقولوا اكسبونسيال 3 ناقص إكس يساوي اكسبونسيال إكس ناقص 2 على سبيل المثال. إذا هنا كنستعملوا اكسبونسيال كيساوي اكسبونسيال يكافئ. إذا هذه المعادلة تكافئ ماذا؟ 3 ناقص إكس يساوي إكس ناقص 2. إذا هنا يولي هذا نردو ليه يولي 2 إكس طبعا، ولهذه الجهة يولي 5، وهذا معناه أن إكس كتساوي 5 على 2. عندنا اس تساوي 5 على 2. مثال آخر حل في R المتراجحة مثلا نعطو اكسبونسيال إكس مربع ناقص 3 إكس يساوي اكسبونسيال ناقص 4 إكس زائد 2 مثلا. أو نديرو مثلا أصغر من أو يساوي، مثلا هذه معادلة حنا كنتكلمو على المتراجحة أصغر من أو يساوي. هذا يكافئ كما ذكرنا أن هذا يعطينا إكس مربع ناقص 3 إكس أصغر من أو يساوي ناقص 4 إكس زائد 2. غادي نردو لواحد الطرف إكس مربع زائد إكس ناقص 3 إكس زائد 4 إكس زائد إكس ناقص 2. هذه كنحصلوا على متراجحة عبارة عن ثلاثية الحدود هنايا. إذا غادي نديرو دلتا هي 1 ناقص 4 سي زائد 8 تساوي 9 مربع. الحلول هما إكس واحد يساوي ناقص 1 ناقص بي ناقص 3 على 2 اللي هي ناقص 2، و إكس 2 يساوي ناقص 1 زائد 3 على 2 اللي هي 1. إذا الجذور هما 1 وناقص 2 هما الجذور ديال ثلاثية الحدود. حنا بغيناها تكون سالبة، إذا داخل الجذرين عندي أصغر من أو يساوي. إذا مجموعة الحلول هي ناقص 2 1. الخاصية الأساسية اللي عندنا ديال الآن هي لكل إكس إيكغيك موجبين قطعا الآن دو إكس إيكغيك يساوي الآن دو إكس زائد الآن إيكغيك. هنايا بالنسبة للدالة الأسية شنو غيكون عندنا؟ خاصية هنا لكل إكس وإيكغيك عددين حقيقيين من R. مجموعة التعريف ديال الدالة إكسبونسيال هي R. إكسبونسيال المجموع هو إكسبونسيال إكس ضرب إكسبونسيال إيكغيك. إذا هنا الضرب ولا مجموع، هنا المجموع ولا الضرب.
كبرهان وبسيط البرهان برهان كيمكن لي ننطلق مثلا من هنايا وندير لها ال ان اكسبونسيال اكس اكسبونسيال يغريك. هاد اكسبونسيال اكس اكسبونسيال يغريك طبعا هما اعداد موجبه قطعا، جداء هما موجب قطعا ونطبق عليهم ال ان. ال ان ديال الجداء هو المجموع ال ان اكسبونسيال اكس زائد ال ان اكسبونسيال يغريك. الان هذه الداله والداله العكسيه ال ان ديال اكسبونسيال اكس هو اكس زائد نفس الشيء هنا يغريك. طيب عندي ال ان شي حاجه كتساوي اكس زائد يكغيك، غنطبق الداله العكسيه ديال ال ان اللي هي اكسبونونسيال. ملي غنطبق الاكسبونونسيال اكسبونسيال ال ان غيعطيني هادشي هذا، ها هو اكسبونسيال اكس اكسبونسيال يكغيك. هنا اكسبونونسيال ديال هادشي اللي هنايا اللي هو اكسبونونسيال اكس زائد يكغيك. هذه هي الخاصيه الاساسيه اللي غنستنتجو منها بعض الخصائص اخرى. غنستنتجو الخصائص اخرى هي اذا غادي نديرو لكل اكس يغريك ينتمي الى ار اكسبونسيال اكس ناقص يغريك يساوي اكسبونسيال اكس على اكسبونسيال يغريك. لكل اكس ينتمي الى ار اكسبونسيال ناقص اكس يساوي واحد على اكسبونسيال اكس. لكل ار من كيو لكل اكس من ار اكسبونسيال اكس أس ار هي اكسبونسيال ار اكس. هذه خصائص بسيطة. غادي نشوفوا البرهان ديالها. برهان طيب انايا غادي ناخذ هاد اكسبونسيال يكغيك ونضربها هنايا اكسبونسيال يكغيك ونضربها في اكسبونسيال اكس ناقص يكغيك، وغنستعمل الخاصيه الاساسيه اكسبونسيال اكس اكسبونسيال يكغيك يساوي اكسبونسيال المجموع. اذا اكس ديالي هو هذا وهذا هو يكغيك، اذا اكسبونسيال اكسبونسيال كيساوي اكسبونسيال المجموع. اذا يعطيني يكغيك زائد اكس ناقص يكغيك اللي هو اكسبونسيال اكس، وغنرجع نقسم هذا هنايا غيعطينا اكسبونسيال اكس ناقص يكغيك يساوي اكسبونسيال اكس على اكسبونسيال يكغيك. الان غادي نبرهنو هذه، هي بسيطه كذلك. بالنسبه لهذه يكفي نلاحظوا بان اكسبونسيال ناقص اكس هو اكسبونسيال صفر ناقص اكس، ونستعمل هذه اكسبونسيال ديال الفرق هذا يعطيني هذا اكسبونسيال هذا ناقص على اكسبونسيال، اذا عطينا اكسبونسيال صفر على اكسبونسيال اكس اللي هو واحد على اكسبونسيال اكس. اخر خاصيه غادي نبينو، غادي ناخدو ال ان هذا ال ان ديال اكسبونسيال اكس أس ار، وغنستعمل ال ان ا أس ار كتساوي ار ينتمي الى كيو و ا ينتمي الى صفر زائد ما لا نهايه. هنا عندنا ار ينتمي الى والاكسبونسيال كتاخذ القيم ديالها في صفر زائد ما لا نهايه مفتوح. اذا هنايا هذا شنو كيعطيني لنا ار ال ان ا. هنا كذلك اذا عندنا ار ال ان ديال اكسبونسيال اكس. طيب ال ان ديال اكسبونسيال غنرجع الداله والداله العكسيه تعطيني ار اكس. الان غنطبق الداله العكسيه ديال ال ان اللي هي اكسبونسيال. ملي غنطبق اكسبونسيال على ال ان غادي تعطيني هادشي هذا اللي هو اكسبونسيال اكس أس ار. اكسبونسيال عاود هاد الشيء غادي يعطيني اكسبونسيال ار اكس.